السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم بصور لكم كيف طريقة صنع سلايم. ويلا، أول شيء تحتاجون علبة عشان تخلطون فيها السلايم، وبعد تحتاجون حاجة حق تخلطون فيها السلايم، وتحتاجون قرع خشب، يعني قرع خشب عادي، هذا قرع خشب. وتحتاجون كمان تحتاجون لمعة. إذا ما عندكم لماعة عادي سووا سلايم بدون لماعة. وتحتاجون فلين، ويلا نبلش نسوي السلايم. بعد تحتاجون برسيل، طبعا برسيل عادي ما يحتاج رويلكم إياه، يعني برسيل عادي ما في شيء، يعني برسيل عادي. ويلا نبلش نسوي السلايم. ايش تحطون؟ غرع خشب تحطونه، لا تكثرون مرة، يعني تحطونه كله، وبعدين حطوا شوية غرع خشب بس. وتحتاجون برسيل، وبعدين نخلطه، بعدين نخلطه. إذا ما حسيتوا يستوي زي كذا حقي، حطوا شوي بعد برسيل، بس شوي، لا تكثرون برسيل بعدين يخرب حقكم. بعدين حطوا شوية برسيل، بعد كمان برسيل، بعدين بخلط. وبعد حطوا برسيل، واخلطه. بعدين حطيت شوية سمك عشان حسيت اني كثرت مرة برسيل. وبعدين اخلط. نخلط. وبعدين تخلطونه بيدكم،
وبعدين شلته بيدي وبديت أخلط فيه مثل ما انتم شايفين. ظليت أعفس فيه كذا لمين ما ضبط معاي زي كذا، وبديت مطمطة لمين ما ضبط معاي. وبعدين يوم حسيته يلصق بيدي حطيته وحطيت عليه برسيل، وبعدين بديت أخلط بهذه حقيقة أخلط فيها. وبعدين أخذتها بيدي لأن حسيت ذي ما تنفع، حطيت الباقي. وبعدين أخذتها بيدي وبديت زي ما انتم شايفين زي كذا. زي كذا. إذا كثرت برسيل بالقلط حطوا صمغ خشب. لا تخلصون قرع الخشب علشان إذا خرب أو حطيتوا كثير برسيل تحطون قرع الخشب ويضبط معكم. طبعا أنا ضبط معايا، وكل ما ألصق بيدي حطيت فيه برسيل، وكل ما ألصق في يدي حطيت برسيل، وهنا ضبط معايا وما قام يلصق بيدي. وهنا حطيتها على الطاولة وبديت أعجنه. وبعدين يوم حسيت انه ضبط ما حيلصق بيدي ابدا ابدا، بعدين اخذت الوان مائية حطيت شوي منها، بس شوي ما كثرت كثير. وبعدين عجنته، بديت أعجن فيه مع اللون. إذا ما صبت لون أحمر حطيت مرة ثانية عادي ما في مشكلة، بس سبق لون أحمر باخذه. بعدين يسبق باللون أحمر مرة يجنن علشان أحط أحلى عشان أحط الفلين قصدي. يلا أحس إنه طالع أحمر في التصوير، قصدي طالع زهري بالتصوير، بس أحمر هو والله هبل. أوكي طلع لونه وردي، وراح أحط لما ما يطلع لون أحمر. وبعدين بديت أحط بهذه اللي أنا قبل شوية خلط فيها. وبعدين بديت أخلط كما أنتم شايفين. الحين بخلط، بس قاعدة أشيل الحواف وأحطهم وأخلط أو زي كذا. ما براح لون الزهري، بس يلا مع الفلين يسوى لونه أحمر شوي. الحين خليني بس أخلط اللون الأحمر، أخلط اللون الأحمر، بعدين أحط الفلين اللون الأحمر. وبعدين ما خلطت السلايم فرشتها زي كذا عشان أحط الفلين، طبعا ما بحط الفلين كله. والحين فرشت سلايمي في العلبة عشان أحط الفلين وما يتنثر الفلين. ويلا الحين أحط الفلين
بس والله كذا. أول شي الألوان المخلوطة في الفلين الأحمر وأرجع لكم. وبعدين الحين بديت أعجن الفلين. بديت أعجن بعد يعني ما أعجن الفلين أتوقع إن السلايم حيصير لونه أحمر زي كذا يعني.